يا بعد عمري واحدة شايلة همي، تقول لي شيماء صار على خدامتك، جيت لك خدامة ولا للحين؟ لا يا عمري للحين ما جتني. اليوم ابو احمد راح سوى فيزا حق الثالثة، ان شاء الله عادتي وما تطلع لها مصيبة والتحجج وما تجي. خل اقول لكم السالفة. قبل فترة، قبل بداية السنة الجديدة، يبنى واحدة من المكتب مسترجعة، اوكي، وطبعا مشتغلة، هي صار لها شهرين بالكويت ومشتغلة ببيتين واحنا البيت الثالث. فأنا اخترعت، كلمت صاحب المكتب قلت له ليش يعني بيتين؟ ما شاء الله عليها شهرين بالكويت 3 بيوت وايد يعني. كان يقول لي والله بعد. المهم مالكم بالطويلة، أنا كنت بحاجتها وقلت أبى أجربها. جربتها، ولا المرة ما شاء الله عليها تشتغل كادودة. والواضح كان ان البيتين اللي تشتغل فيهم كانوا لاعنين خيرها، لا اكل يعطونها و24 ساعه شغل. عندي انا شافت انه ما في هذا كله، مرتاحه بدارها، اللهم تنظف شويه الصبح، لا تجيس ولدي ولا تغسل ولدي ولا تجي صوب ولدي. يعني شافت الراحه عندي، ما في وايد شغل. يعني احمد انا جاب له ملابس احمد وملابس ابو احمد وملابسي انا اغسلهم. غير كذي كل يوم اطلب لها مطعم، لان انا وابو احمد مشتركين بهذا دايت سنتر، فما اكو مطبخ. فقالت هذا البيت ما يتطوف. وهو بيني وبينكم الصراحه كانت وايد نظيفه وشاغوله، بس شويه كانت عندها مشكله هني. يعني في شيء يقولوا له الهوم سيك، اللي مشتاقه حق اطفالها، حرام عندها طفلين فوايد مشتاقه لهم. فيوم شافت احمد قامت تبكي، انهارت. انا عورت قلبي، يعني قلت اكيد لان عندها عيال تشتاق لهم، يعني طبيعي. هذا كان اول يوم. ثاني يوم نفس الشيء، شافت احمد وتروح تركض بتشيله، وانا ما احب، يعني انا ما اعرفها، ما ادري شنو هي، شنو موضوعها. فانا عذري دائما حق الخدم لما يجون اقول لهم انه يعني بابها ما يرضى تشيلين بيبي، فديري بالك لا تروحين عند البيبي، يعني عشان انا اكون طرفين. فعلشان ما انحط بوضع محرج اقطها براس ابو احمد، وهو فعلا ابو احمد ما يرضى احد يشيل احمد يعني من الخدم وكذي. المهم قامت كل ما تشوف احمد تبكي. كان امسكها قلت لها، هذا طبعا ثالث يوم، قلت لها ما يصير انت كل ما تشوفين انا قاعد يضيق خلقي. قلت لها يا بنت الحلال قاعد تخرعيني، انت ايش فيك؟ كل ما تشوفين ولدي تبكين، خلاص يعني انت سعيده تبكين. هي كانت عندها مشكله، السعاده تبكي، حزينه تبكي، كلها تبكي. المهم خامس يوم جت لي، كانت تقول لي كان مثل باكر اللي معه، كانت تقول لي مدام انا باكر ولدي بيسجل بالجامعه، مدام ولدي بيسجل بالجامعه وانا البيتين اللي اشتغلت فيهم مو معطيني معاشاتي، فدبريني. قلت والله شو اسوي يعني. المهم مني ومناك دقيت على صاحب المكتب ما رد علي. قلت لها زين انا شلون انا اقدر اعطيك المعاشين، بس والله معذبتك ما تنازلت عنك، شو اسوي انا؟ وقلت حرام يعني بساعدها باللي اقدر عليه، بس هي قاعده تطلب تقريبا 240 دينار يعني معاشين، واحنا للحين ما حولنا اقامتها علينا يعني ولا شيء، فشلون اتصرف؟ المهم حسيت ان المرة يبا مرجوجة بالعربي، مو طبيعية. المهم مني ومناك سكتت، وصلت معاي ان اعطيني دينار بشحن تليفوني. اعطيتها يبا فلوس، راحت شحنت تليفونها، ما ادري شنو موضوعها. كان يشتغل الوسواس الخناس. كان امسك ابو احمد قلت له ابو احمد ترى انا مخترعه من هذه، احسها مو طبيعيه، في شيء غلط. كان يقول لي ابو احمد والله يا شيء ما انا بعد شاك فيها. المهم بالليل قاعد نطالع فيلم بالصاله قاعدين، ولا نسمع غرفتها صوت صراخ، تصرخ. انا قلت يمكن حلمانه، تصرخ. ومع الصراخ قامت المرة ترطم في البيني حيل بصوت عالي، شالت البيت علينا وهي تصارخ. انا طبعا انخبص قلبي، كان اقوم ثاني يوم ادق على المكتب، قلت له الله يخليك انا عندي ياهل بالبيت لا توهقني. دق على المعزبه ابى اسمعها شنو تقول عن الخدامه. قام دق على المعزبه، كان المعزبه تقول هي مو طبيعيه، والمراه كنا فيها انفصام بالشخصيه وكلها تبكي. فعلا كل اللي قاله. تخيلوا انا يوم سمعت كذي انفضح قلبي، والله اخترعت. شو اسوي يا ربي الحين، شو اسوي؟ كان اقوم امسكها
واقول لها ان معزبتش طالبه فيك فلوس وايده وانا ما اقدر ادفعها ولازم اردك المكتب. الله لا يوريكم المناحه اللي سوتها عندي، بكي بكي وتقولي ما راح اطلع من بيتك، راح اقعد انا ما راح اروح مكان. فيلم. المهم اني من هناك قمت اساحلها، قلت لها انت الحين نروح المكتب وبعدين قولي لهم انا ما بشتغل الا عند مدام عشان يقللون من الفلوس وانا اخذ. وكان رديتها يعني طلعت روحي على ما طلعت من بيتي. ما تبي تطلع، ما تبي. وسلامتكم وتعيشون. هذا الفيلم الكوميدي اللي صار معاي مع آخر خدامة. المهم أنا حاليا بوتيكات. اي تخيلوا بالأسبوع مرتين صار دوام بوتيكات حقنا. عندي ميتنج